السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة. فيديو النهاردة يا جماعة، يا رب بس اعرف اشرح الفيديو ده كويس والفيديو ده ما يتاخدش في سكة تانية. يعني انا بتمنى من ربنا سبحانه وتعالى ان الفيديو ده الناس اللي تتفرج عليه تعرف المغزى منه، وربنا سبحانه وتعالى يلهمني ال ال الكلام ان انا اعرف اتكلم على الفيديو ده واعرف اشرحه كويس. الفيديو ده مش عاوز اقول ان هو الفيديو ده للبنات، بنات والنساء تحديدا، بس هو الفيديو يلائم الجميع. للبنات تحديدا ولولاة الامور اللي هم يعني يبقى ليهم دور توعية انه يفهموا بناتهم الموضوع ده. الموضوع ده يا جماعة ليه انا حبيت اتكلم فيه؟ الموضوع ده انا حسيت، انا طبعا شغال في شركة وعندي زملاتي، فحبيت ان انا اتكلم في الموضوع ده. الموضوع ده يا جماعة ليه تبعات كتيرة جدا، وحتى لو نية الشخص كانت كويسة والشخص ده بيتعامل بحسن نية، بتكلم على البنات، مهما كان لازم الطرف الثاني والشخص الثاني يفهموا غلط. الموضوع ده ايه يعني؟ ايه قصته؟ قصته يا جماعة، احنا عندنا البنات لما بيحصل لهم تأخر في الزواج مثلا، ولا عاوزة تتجوز ولا تتخطب، فالبنت بتبقى ممتازة جدا، اخلاق، تربية، بنت ناس، بيبقى ما فيهاش عيب. بيكون عندها زميلها في الشغل، في الشارع، في اي حتة، فبتضطر البنت. وبعتبر يا جماعة بجد الأنثى، يعني دي مني أنا، يعني بعتبر إنها شيء غالي جدا وشيء ثمين، فما ينفعش إن هي تبقى يعني متاحة للناس. ما ينفعش إن هي تبقى 24 ساعة يعني الصوت العالي، الضحك. أنا بالنسبة لي كده يعني بعتبر إنه هي شيء سبحان الله لازم يبقى فيه يعني فوق الحياء حياء في الموضوع ده. ومش جاي اتكلم هنا اقول لك حرام وحلال علاقتك مع زميلك، علاقتك، بس انا حواعيك على نقطة لازم تعرفي انه هي مش بتقرب الناس منك، بالعكس. لما حضرتك تيجي تكوني معجبة بشخص عندك في الشركة، ولا زي ما قلت في اي حتة، ان انت بتقربي من الشخص ده، وان انت بتحاولي تبيني ان انت معجبة بيه، وان انت بتهتم بيه، وان انت بنت كويسة، وان انت بنت مثقفة، ده مش بيقرب الشخص ده منك. عشان تبقى عارفة، احنا النوع من الرجال يعني حتى لو هو بان بكده، حتى لو هو بان ان هو معجب وهو محترم، مش هيفكر ان هو يتجوز البنت اللي زي دي. بكلمكم بمنتهى الصراحة، واللي هيزعل مني يزعل، بس انا بكلمكم اخ بيخاطب اخته. لما بيبقى فيه ولد وزميلته بتقول له او بتلمح له ان انت مرتبط، او ان انت بتحب، او ان انت كذا، او انت كذا، يا جماعة أنا مش بتكلم هنا إن الشخص ده، إن البني آدمة دي بني آدمة وحشة، والله ما بتكلم في كده، هم كلهم بسم الله ما شاء الله. مش بتكلم في النقطة دي، أنا بتكلم في نقطة إنه ما ينفعش حضرتك تعرضي نفسك للزواج للشاب، لأنه هو أولا هو عارف إن أنت بنت كويسة، ثانيا عارف أنت مين، سلوكياتك إيه، أخلاقك إيه. هو لو عايز هو اللي يتقدم. مش عاوز اقول يا جماعه كلمه صعبه، البنت بترخص نفسها يعني البنت بجد بترخص نفسها لما تشوف انه البنت تحاول تفتح موضوع مع الشاب، وتحاول تتكلم معاه، وتحاول تبين له يا ست ما هو شايف، هو عارف. هو مبدئيا لو قرر، انا عن نفسي لو قررت ان انا اتجوز، مش هتجوز بشخصيه زي دي، وحتى لو هي محترمه. بس يا جماعه في نقطه هنا خدوها من اخوكم، يعني بالنسبه للبنات، انا محترم كده كلام؟ لا، الاحترام مش كلام. ازاي يعني انا محترم؟ انا عن نفسي الاحترام بدل على اللبس، بدل على طريقة الكلام، بدل على الحياة، وبالذات في الانثى، في الست. وده نوع برضو بيديكي ان انت ترفعي استحقاقك. الناس بتتضايق من كلمة استحقاق، بس حاولوا ترفعي من شخصيتك بانه انت يبقى عندك كنترول، وعندك شخصية حازمة، ولازم يبقى عندك
في المرتبة الأولى تحطي إنه الجواز ده رزق، تأخر بقى ما تأخرش، اتجوزتي ما اتجوزتيش، لازم تعرفي إنه ربنا سبحانه وتعالى قدر لك الموضوع ده من من قبل بداية الخليقة. يعني اللي هتعمليه يا جماعة لازم نعرف إنه ده رزق، زي الشغل، زي الأولاد، زي حاجات كتيرة جدا، مش هتيجي بالفهلوة. ما تشغلش دماغك على ربنا. سيدنا حكيم بن حزام على ما أعتقد من الصحابة يعني، وكان عاوز مال، وراح الرسول صلى الله عليه وسلم، والرسول أعطاه، في مرة أعطاه، في الثالثة أعطاه، فمسك إيده سيدنا النبي وقال له: يا حزيم، يا حكيم، إن هذه المال حلوة خضرة، يعني حاجة جميلة جدا، فمن يريد أن يأخذها فليأخذها باستشراف نفس وبعزة. ده زي الجواز برضه كمان، دي معتبرها كارثة، إنه البنت هي اللي تبادر. يعني المفروض الراجل هو اللي بادر، لأنه البنت لو كانت محترمة في شخصيتها وبنت ناس وكل حاجة لازم تتفهم غلط. إحنا مجتمعنا بيقول لنا كده، وإسلامنا بيقول لنا كده. في اللحظة أعمل إيه؟ أعمل اللي عليا، احترامي، علاقتي مع ربنا، دعائي، الشخص زميلي في الشغل جاء ما جاش خلاص، بس كده. فحبيت بس يا رب أعرف أكون وصلت الرسالة بس كويس، وعرفت إنه نشرح الموضوع ده بجد أنا شفته قدامي كتير، فحبيت إنه نتكلم فيه. فخدوا الموضوع ده من أخ بينصح. يا جماعة مش أي حد بينصحنا إنه هو أحسن مننا. يعني انتوا تنصحوني في الكومنتات، انا انصحكم، انتوا بتكلموني في البث المباشر بتنصحوني، انا ببقى سعيد. ده مش معناه انه انا احسن، لا، ده معناه انه انا بوعي زي ما حضراتكم بتوعوني. انا ماليش اخوات بنات، بس بوعي، بفهم. ويا رب يا رب يا رب الفيديو ده يعني ينال اعجابكم وتستفادوا منه يا رب. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.